بسم الله، توكلنا على الله والنبي رسول الله. اليوم الكبيدات ديالي رجعت معاكم باش نسم لكم الزويته اللي كطيبوا بها. المهم السلام عليكم، كي دايرين؟ بخير، لاباس عليكم؟ كي دايرين مع الصحة؟ كلشي مزيان، كلشي بلا باس، لاباس عليكم. ايوا الكبيدات ديالي انا راه كنقلب لكم على شي حاجة قديمة قديمة وقديمة وزوينه وكنجيبها لكم. وانتم الكبيدات ديالي ما تبخلوش عليا بواحد اللايكات ديالكم، واحد التعليقات ديالكم زوينين، وبارطاجيو الكبيدات ديالي، بارطاجيو ليا بارطاجيو ليا، الله يرضي عليكم، الله يعطيكم الستر الا ما بارطاجيو ليا هاد القناة. يا البنيات، يا الحبابات، يا العيالات، يا خواتاتي، يا خواتاتي، يا صحاباتي، بارطاجيو ليا الله يرضي عليكم. المهم ندخلوا في المسقي، نجيو نيشان باش نقول لكم جبت لكم اليوم شي حاجة من قاع البير. البير اش فيه؟ راه فيها الماء. المهم جبت لكم شي حاجة قديمة ديال الزمنيات، الزمنيات ديال العيالات ديال زمان. الولات ديالي جبت لكم هاد القرعة ديال الزيت، زيت المائدة، الزيت اللي هو كيعجبكم وكطيبوا به نتوما. غادي تجيبوا قرعه ديال ايطرو، لا عندكم 5 ايطرو ديروا نتوما غير نسمو غير ديال ليطرو. تنسيمه غادي نديرو سميتو هذا ديما التليفون، اليازير. وهذا اليازير هذا غني عن التعريف، زوين ومزيان ومذاقه زوين، وكيحيد ليكم الريحة ديال الزيت، كتولي عندكم واحد الريحة في الزيت رائعة ملي كديروه في الطويجين ولا في الكاميله، كيعطيكم نكهة من داكشي ومفيد. وعندكم هنايا هذا ورقات سيدنا موسى، كل واحد اش كيقول ليها هاي. وعندنا هنا باضيانه، باضيانه حتى هي راه هي معروفة غنية عن التعريف، وفيها مذاق زوين وفيها فوائد كثيرة بزاف بزاف. وعندنا هنا الثومه، الثومه كتبقى اختياري، اللي ما كتبغيش الريحة ديال الثومه وما بغاتش الثومه ما ديرهاش، ولكن حتى هي راه كتعطي نكهة زوينة. وعندنا هنا القرنفل، ها هو القرنفل، هادشي حنا ما كناكلوش، هنا غنستافدوا به في هاد الزيت. هنا دابا القرنفل حتى هو راه ضروري خصنا نديروه في الماكلة، نديروه في الروز، المهم هاد الزيت غادي ينفعكم. وعندنا هنا مزيودات ديال السودانية، هاد السودانية هادي راها ما كتطلقش حروره، واخا ديروها في الزيت واخا ديروه حتى بزاف، كتطلق واحد المذاق وكتطلق واحد البنه. اللي بغات ديرها هكا ديرها، واللي بغات دير غير هادي بوحدها في الزيت مدقوقه دقها وديرها، كتغير اللون ديال الزيت وكتعطيك واحد النكهة رائعة. نبداو على بركة الله. دابا هنايا غادي نديرو، غنشوفوا هاد الغلاقه واش غتدخل لينا هادشي. غادي نبداو غنسيبوا هاد اليازير، نضيفوا هاد اليازير هنا في هاد قريعه الزيت بحال هكا، ها ياك. وغادي نديرو باضيانه على القياس، هذا انا حطيت لكم، غنديرو غير القياس، نديرو حبيبات بحال هكا ونديروه كيف ما درتو، راه ما غير يطلقوا غير المذاق، ما غادينش يديروا شي حاجة اللي هي هادشي راه رائع. وباضيانه راه فيها نوافع كثيرة كثيرة هي والقرنفل. دابا انا درت جوجات، غادي ندير 3 ان شاء الله، 3 النجيمات، كل نجيمه شحال فيها، وغادي نوري عندكم واحد المذاق زوين، وغتقولوا مع روسكم ماشي هذا هو الزيت اللي كنطيبوا به. وردوا عليا الخبار الكبيدات ديالي، ديروا هادشي وردوا عليا الخبار الله يرضي عليكم. ها هي، ها القياس ديال الباضيه، انا درت 3 من هادو، درت 3 من هادو، الا بغيتو ديروا حتى اكثر ديروا. هنايا غندير كميميسه ديال القرنفل، اكثر من 20 حبه هنا ديال القرنفل اللي غادي ندير. هادشي كلشي غادي يبقى في هاد القرعة وغادي يطلق المذاق ديالو. وملي غديري الكبيدات ديالي الحيمات ديالك في الطنجره ولا غديري الدجاج، راه غادي تطلع من النميله واحد الريحة رائعة. وغنديروا هاد الوريقات ديال سيدنا موسى، ها هما تا هما، بسم الله. الاولى، الثانية، هادي الثالثة، درت 4، ها هما ريحتهم عاطيه، كتهرسيهم بحال هكا وكديريهم باش يطلقوا الريحة. وغندير هاد التويمات هادو، انا قلت لكم الثومه اللي ما عندهاش مع الثومه، واخا الثومه راهي زوينة ورائعة، كتقسمي هكا على جوج وكديري بحال هكا، كتشدي هاد الثومه كديري لها هكا وكديريها في الزيت، ها. دابا هاد الزيت تغير المذاق ديالو، كيتغير 100%. وغاديه ندير هاد المزيودات ديال رانا غسلتهم كتكون فيهم الغبرة، غندير لهم بحال هكا. قلت لكم اللي بغى يدير غير السودانية بوحدها ديروها مطحونه وتسيبها، ديريها في القرعة كتغير لك اللون ديال الزيت كيولي احمر، كتجي رائعة في القليان، في الطياب، في كلشي، ما كتجيش حارة، راه غير كدير المذاق. هاي انا درت غير عيني ميزاني كاع ما حسبت، نتوما ديروا اللي بغيتو، لحقاش راه ما غاديش يكون حار ما والو. ها هما الكبيدات ديالي. دابا هاد الزيت هذا راه هو رائع من داك الشرفيه. غادي نسدو هاد القرعة هادي بحال هكا، غادي باش هادي ماشي دابا غادي نديروها دابا وغادي نتبداو نطيبوا بها حتى تطلق هاد النكهة ديال هاد القرنفل وديال اليازير وداكشي. ملي غتحلي القرعة وتبغي تنصبي بها غتعطيك واحد ريحه رائعة رائعة. والكبيدات ديالي باش ما نطولش عليكم، هذا هو الفيديو ديال اليوم. وهذه انا كنت كنديرها من زمان زماني، واخداها من عند واحد المراة الله يرحمها ويوسع عليها دقيقة القبور، راها ماتت. هي كانت دائما الزيت ما عمرها ما كتجيب الزيت وكطيب به عادي، ديما هي دايرة فيه القرنفل، دايرة فيه الزعتر، دايرة فيه هاد المسائل كلهم، لحقاش الزيت كيتبدل ليه النكهة ديالو، كتقولي هذا ماشي زيت المائدة اللي انا مطيبه به. وجربوها الكبيدات ديالي وردوا عليا الخبر الله يرضي عليكم، وكتبوا لي شي تعليق زوين، وبسلامه عليكم، ونتلاقاو في شي فيديو جديد اخر ان شاء الله. وما تنساونيش من اللايكات الكبيدات ديالي، ما تنساونيش.